مازلتوا حايرين على les idées نتاع les cadeaux نتاع عيد الامهات؟ احنا مازالوا الافكار عنا وباش نزيدوا نعرفوا اخرين نتاع كادوات مزيانين ينجموا يكونوا مزيانين على الاخر لعيد الامهات. نستقبلوا مع بعضنا زميلتنا ساره. سحر. عسلامة سرورة، ça va؟ الحمد لله. donc كنت تحكينا هكايا اليوم على الكادوات اللي اخترتهم لعيد الامهات باش تهديهم الام. En fait انا اخترت باش نعمل un joli coffret من باتي اللي هو l'eau de parfum et body lotion Monsieur Dani. مزيانين. مزيانين على الاخر. وعلاش اخترتهم هذوما زوز؟ اخترتهم على خاطر tout simplement l'eau de parfum Monsieur Dani كانت parmi les premiers parfums اللي جاونا في الكتالوج اوريفلام تونس. donc وقت اللي هزيتها نتفكر ما عجبتها برشا برشا، et surtout عاد الشهر هذايا elle est en promotion هي وال body lotion نتاعها، donc حاجة ياسر مزيانه حبيت نمدها بها. اوه هايلة على الاخر. وكيفاش باش تقدمهم هذوما زوز؟ والله مازلت نخمم كيفاش نحطهم، par contre في شنو معناتها coffret، est-ce que ناخذ لهم حاجة ولا كيفاش نحطهم. ما تحيرش برشا. donc مع اوريفلام عندنا 3 sacs cadeaux مزيانين على الاخر، نجم تختار اي واحد فيهم، تلقاهم disponibles pour la vente في ال site web نتاعنا وتنجم تحط فيهم le coffret نتاعك. ça y est انا اخترت، يظهر لي حاجة ياسر مزيانه، مزيانو ال sac، و en plus ما تكره اللي يحل وبدا سكوتش منا وقدادوكم ما تحبهمش، donc باش تجيها حاجة ياسر مزيانه. و en plus عندي حاجة اخرى نحب نزيدها لها معاهم، حاجة اللي من نهار اللي جاتنا معناتها elle a été partagée par la direction، استحفظت بواحدة منهم اللي هي une carte فيها شنو مكتوب؟ you are a life saver، معناتها انت المنقذه. يظهر ما فماش احلى من الكلام هذايا واحد يقولوا لماماتو. ربي يخليها لك. وتحبش هكا تقول لها حاجة اخرى à part اللي هي المنقذه؟ نقول لها نحبك برشا، ربي يفضلك لينا ويطول في عمرك. امين يا ربي، ربي يخليه لك. et merci beaucoup ساره. كان عجبتكم la sélection هذيا تنجموا تلقاو les produits الكل sur notre site web www.oriflame.tn. تحب تربح cadeau مزيان لماماتك بمناسبة عيد الأمهات؟ ساهل برشا، اعمل abonner لل chaîne YouTube نتاعنا، خلي commentaire تكتب فيه لأمك قداش تحبها، وكان تحب تزيد الحظوظ نتاعك في الربح partager الفيديو.